आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तब फरमाए कि तब आया कद अशकरी नमाज जरी على مرض أسكارش ذلك يطلب على مطلوب يقولي رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم جميع المستطر دعاء وتقبلنا جديد كتابون الجوامع والكريم راجي وكل شيء بالكلمات يوجد وقتا أما تقارنا يوجد سماتر كمكي كيوان وكل شيء بالدعاء ودين الإسلام كما ذكر الكريم راجي الله سبحانه وتعالى يوم أكبر راجي يوم مغفرة راجي الله سبحانه وتعالى أصله ومغفرة الرغبات التشريع لا ليلة الصدر كشمعني قولي بحضر الشركة كما كتاب الله اللهم يا الله إنك عفو تحقق كريم ذات تحب العفو أو عفو فضلك فاعف عني قد عفو كما سورة الرواية الله رب العالمين إمام الزهري رحمة الله عليه فرمائے کہ ليلة القدر कशमकश अक्सर चंद हाल आया या इमाम रजब रحمة الله عليه فرمائے ابن رجب رحمة الله عليه إذا قبل ليلة القدر اشتغل ذات المديش تغيرا لا تأخذ أعمال من تقسيم لا ليلة القدر تكشف إذا تأخذ أعمال من تقسيم تلاوات من تقسيم الأنسان وترى الرواتب وترى كل عبادات وكتوان وسيدان أحمد ورقي څنګه چې تاسو په دې عبادت کوئ تاسو ورته صالح عبادت شروع کړئ ځکه چې صرف عبادت د دې عبادت نه باندې عبادت سره اچھا د اشعار او د احادیث د شروع کې څنګه خیرات کوئ صدقات کوئ تاسو نوافل سره کوئ او دا شپه ليلة القدر رسول الله صلى الله عليه وسلم سورة التي وقد يجري أشياء كذا يقول أشياء كذا ثواب الذي sesuatu apa yang terkait dengan معلومة قوي أو بدليل وتراصل. ما يدرون آخرين وشوش في ورد الفاتحة. إذ كان في الفاتحة مشهورة الفاتحة لا نقدر كذا ناس. إبادة تخصصي في موضوع. تعبدون الأفكار وقارون الأفكار وقالوا بالفقائد حتى الأفكار والموبايل الاستعمال. لو شكلنا شيء وجدنا حتى كم فإلا مدلل التوجه. الله تعالى التعلم والقلم له ورشكم سبب رمضان الذي يجري في الإبادة عليه السلام على غيره قدر رمضان مدة معدل في ذكر إبراهيم عليه السلام فرمش عليه السلام فرمش إبراهيم كريم في رمضان إبراهيم فرمش وعرض يقول مغفرة ولدي النبي الكريم صلى الله عليه وسلم في أمين ما يده على الأمراض الشهادات شهادتك في رمضان وفي كشف كثير شهادات المغفرة عليه السلام عليه تغفرون وراش ورقيس وقسم الذين لهم كباشرين فرجي فالله رب العزة وكان أثر في عبادته الله تعالى يقول لك مش تقدر تتابع الكتاب ورحمة الله وكل شيء تقدر تشتغل